انت مو محديني؟ بلا والله انت محدين، ما شاء الله ما شاء الله عليك، صرت شب قد الدنيا ويوز باشي كمان. عفوا بس انت مين حضرتك؟ انا ابو عزمي. ايه ابو عزمي، مختار الحارة اللي كنتوا ساكنين فيها، وابوك كان يشتغل عندي. يا لطيف على الصدفة، عيوني ما عم تصدق. انت ابو عزمي؟ الله امرك! والله واجيت على رجليك يا ابو عزمي. بتذكرك من انا وصغير وكنت مرضان، بتذكرك من لما ابي اجى مكسور من وراك ومهموم لحتى ما تطيق، بتذكرك من لما امي صارت لفاية تشتغل مشان تربينا انا واخواتي. بس انا تعبت على حالي وصرت رئيس كراكون، وضل ببالي شي واحد بس، اني اشوفك وانتقم منك. لا يا لا يا ابني، انت غلطان فيني كثير. انا طول عمري كنت سند لابوك، واللي خلاني اكون هيك السر اللي حملني اياه ووصاني انه ما افشي لحدا. بس ما في كلام قلك يا غير انه وحياة نظري وحياة عيوني ما غدرت بأبوك. بلا كذب اللوفكة، بلا كذب! قال سر قال، لك هذا الكلام ما راح ينجيك من غضبي. عشت كل عمري مشان اشوفك وانتقم منك. على ما يبدو جيت لعند الشخص الغلط اللي اكيد ما رح يلبي طلبي. وشو هالطلب؟ هات لشوف. ابني عامل عملة كبيرة، فضيحة، كم شو عم يلعب قمار، وقالوا لي جاي على الكراكون شاب جديد. تفائلت بالخير، قلت لروح شوف شو القصة، بس على ما يبدو خاب ظني وخاب التفاؤل تبعي. ولك أكيد خاب ظنك، طالما ابنك بالحبس جوا ما رح اتركه وحداني، رح خليك تفوت لجوا تونسه لابنك، عم تفهم يا عسكري؟ شفت المختار ابو عزمي؟ ايه يا مو ايه، شفته وزليته وسجنته وكسرته، صار مسجون ومكسور وذليل مثل ما زل ابي وكسره بزماناته. مشان شو يابا؟ بس لانه طلب منه حق الدواء يداويني فيه. لا يامو، مختار ما بيستاهل منك كل هالشي شبه. مختار رجال مقدر ومنيح، ستر علينا وعلى ابوك، بعدين ابوك ما مات بسبب المختار ابدا، ابوك مات بسبب تاني. يا مو لا تجننيني، شو هالسبب؟ سر، سر يا ابني الله يخليك، سر غميق وقديم كتير، وابوك الله يرحمه قبل ما يموت وصانا انه ما نحكي فيه، خلاص. لك شو هالسر يا مو، شو هالسر؟ انت بتقولي سر والمختار بيقول سر، والله ويشهد علي ربي اذا ما حكيتي لي هلا المختار وابنه رح يتختخوا بالحبس وما رح طلعهم. رح احكي لك يا مو، رح احكي لك، طول بالك، بس لازم تعرف شغله، كل شيء عمله ابوك بحياته كان بسبب القلة والفقر والحرمان. احكي لي يا ابو، احكي لي، ريحي لي قلبي، بوسي ايدك، بوسي ايدك. وين عندك؟ ولا حركة. فتيل لعندي لشوف، فتيل لعندي. إيما اللي على وشك، إيمو لك، إيما اللي على وشك. هذا أنت أبو محدين وعم تسرق كمان؟ هي ثقتي فيك. الله يلعن الشيطان يا مختار، الله يلعن الشيطان. والله انا ما بدي ايدي يا مختار، بس ابني مريض وما معي حق الدواء، ومرتي وابني جوعانين. والله المعاش اللي عم تعطيني اياه ما عم بكفيني ايجار بيتي يا مختار. بس هذا ما بيبرر لك تسرق، وما بيبرر لك تطعمي اولادك مع الحرام. على كل انا لا اعطيك حق الدواء وتعطيه لابنك، بس ما بدي اشوف وشك هون ابنه. لا مختار، لا بوس ايدك، والله زلعتني بموت من الجوع يا مختار. الله ما بيقطع حدا، وفيك قوة وفيك تشتغل وين ما كان. ماشي مختار، ماشي مثل ما بدك، بس وعدني، بوس ايدك وعدني انه هذا الشيء اللي صار ما تحكيه لمخلوق بالدنيا. وعدني مختار. بوعدك وحياة خالقك انه سرك ما رح افشي الا لبعد الموت. كتر خيرك، كتر خيرك. يعني اللي خلى أبوك يموت هو قهره من حاله ومن هالدنيا وقساوتها. أما المختار بالعكس، يشهد الله إنه كان وفي معنا وكان كتير منيح، وما حكى سر أبوك لحدا ولا فضحنا قدام أهل الحارة. يعني يامو المختار هو اللي ستر على أبي، وفى بوعده كل هالسنين، وهو اللي عطى أبي مشان يعالجني. ايه مختار هو كل هدول، فهلأ واجبك ترد له جميل. هلأ اجى وقته يا مو، هلأ لازم ترده، هلأ وقته. استغفر الله العظيم كل ذنب عظيم. حقك ما تطلع علي، ما تواخذني عمي، اشهد علي ربي كنت فهمان الموضوع غلط. لو ما امي حكت لي انه انت الوحيد اللي وقف مع ابي وحماه وخباله سره، وهذا المعروف والله ما رح انسى لك يا ابنه. ابنك رح حل له مشكلته، ورح طالعه مثل الشعرة من العجين، ومثل ما حفظت سر أبي رح أحفظ لك سر ابنك، وما حدا رح يعرف شيء عنه لو شو ما صار يصير. وها هذا كلام رجال. لك الله محيي أصلا ويرحم أبوك، كان شهم وقبضاي وجار عليه الزمن ولعب بعقله الشيطان وارتكب غصبا عنه هالغلطة، وضليت أنا حافظ له سره لحتى صرت على محك مع ابني.